بسم الله الرحمن فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر ومثلهم معهم رحمة من عندنا إسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين بسم الله الرحمن
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت فاستجبنا فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا وإدريس
ما شاء الله. ما شاء الله يا أستاذ، ما شاء الله. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. الله الله الله، ما شاء الله. وإسماعيل وإدريس أحسنت يا جمال، ما شاء الله. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه الله، ما شاء الله. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات
جمالك ما شاء الله. سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير وزكريا صوت جمالك ما شاء الله. إنسان كمال ما شاء الله. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه ووهبنا له يحيى وأصلحنا له إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا وكانوا لنا خاشعين فاستجبنا له
حمادي ما شاء الله، أحسنت جميل ما شاء الله. وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى
لهم فيها زفير لهم فيها زفير لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. ما شاء الله صوتك مالك ما شاء الله. أحسنت جميل. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك ولسوف يعطيك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
الله